إلهيغو حمدوس النبي اندغورغو صلوس أرجونا برنامج كي بكمليرو أرمن حلقة جوالو تيبسو إنه أثريتشي نوبا كلام درا جولري أويرا إندو عربي مسلمي دقريتشي ويري أغير كده أقسام مستقرين وده تدتنغو حكامي جو داس تيراويرسا تلمينا ويرسان ده تيراويرسا ما تينا كلوي تينا شونيتشي تندقور عربينا باتشيغ باجبو وده اريتشيغو عربيتشيما جبانا طافاغو كلابشاغو وده أرقاقامي ده چرايين باتشي عربي مسلمي دقريتشي سنجي ساي مينو بورتكي من جامع تشيغو من زنا جامان دي تشيغو مأذنة بلال هيسنا ارتنغوبالو تيبل وده طابع جبل تقول دينان دوغورغو طابع كتبي إن ملي عصر عباسي خليفة المتوكل نان واتتر أرويده دولة طولونية بتقول دولة طولونية قاول أحمد بن طولون أحمد بن طولان حاجة إيريكاوس ميكاو مدينة استقلس خلافة عباسيرتو مدينة استقلال ميرترين مدينة عباسيتشين إيتور دابونغو بلو سيرجي تركولتن ورتي حكمس إن استقلات نيكاو أحمد بن طولون إيكاوس أحمد بن طولون غاري تنن جيشر 40,000 نوبيجي أندرس من ناي تنن جيشر 40,000 نوبيجي أندرسرجي ويدا نوبيتشيجي تركيتشين دغورغو جنجرس من ناي نوبيتشينا أمانا جور نوبيتشي أمينيس ولا تدرغو خاين داكوم إنينا جورو تر نوبيتشيجي تركيتشين دغورغو تر تركيما يعني تنا خوبان دغورغو نوبيتشيجي أدلجرس وده إن تنن نوبيتشي تنن جيش دابوليجي نوغوري ويريغون اتكريرسو قطاع عرتو ترمينا ودا كو تنن جيشر هو بدغري ور دابوسو تركيتشي غو دابوسا روميتشي غو دابوسا عربي غو دابوسا نوبيتشي غو دابوسا كل مانينوتين هو بنوتينجي أردنا غتاوي كتيرو سيرجي ويركو دونا تكسا قطيعة ندرس نوبيتشيغو ترنا قطيعة تركونيا نندي تجرو سيرجي ويدا تيرجي نوغوريو نيغو نتكريروس ويدا دوغو ديغريغو تيرانغا إن نوبيتشي جوكا تنان نوبا الرجاكرا نوبيتشا نلسا تلمينة يعني بسطي بورانجي مينة غورة بورانجي مينة تنا حالة درنجي إنجد نوبيتشي ديغريتشي وري نصراني كانت تلغو سيرجي موغو سيرجي وده إسلامير توس دولة أخشيدية أروير برو كافور الأخشيدي نوبيس كافور الأخشيدي نوبيسو إنجد ترتنن جيشر نوبيتشي ديغريتشي وري غندورس تنا واتيجي تنا ياميجي ملك نوبان دي نصراني نوبان ملك ماني واتي نصراني ما مدينة نكيل أونغون ديجي هاجميس تر إشيسو جيش ويكي إيه هجوم نوبان ملك نصراني ديجي تابدسو
تبدوس نقابر تننجيش نوبنان ملكي وررقي إريتشيجي ديك ديكرقي هارون مكرا كافور الرخشيد إشيت ترينغا تير كافور الرخشيد مانيواتيجي سامحيسو إن ملكي ودا نوبا قريشيسو إنجد نوبيتشي دي قريتشي ويري نلسا إسلام غويري يعني تيرغدو أدلما تيركن نركن نيكي برضو نصراني كن موغوس تا إسلامير توررو توس إننا هارو دولة فاطمية بتا فاطميتشي نيغو تريره فاطميتشي شيعة إسماعيليتشي تير مدينة حكميسة 200 جنجي مدينة حكميسة تنان دولي كيلجي عبيد الله المهدي إيه عبيد الله المهدي ويسو أي غيري فاطمة الزهراء نسري فاطمة الزهراء رضي الله عنها النبي نمبرونا أسري تنان دولة جي فاطمة تشندقي مغرب السيسيس عبيد الله المهدي نقصي المعز لدين الله الفاطمي مدينة جي كسو مدينة جي تاتنن جيشك مدينة كسو وده تنن جيش نان دول جوهر السقليجي بواتري القاهرة جوياندي يعني تنا أشيدول عاصمة جي القاهرة نندورة نندجي وده ترجع مدولكو جامع الأزهر أزهر كو يعني إيه فاطمة الزهرانة إرجع أزهر زهرانة إرجع أندرس لكن فاطميتشي غيري نصرانيتشي غدو أدلس وده نوبيتشي غدونغو أدلس نصرانيتشي غدو أدلس لأنه تنا خليفة العزيز إيه نصراني ويكيتس إيه نصراني ويكيدينغا إن تك ويترسو نصرانيتشيجي وظيفتشي دولير إبران تكو نصرانيتشي غتا وظيفتشي دولير إبرس وده تنهر خليفة الظاهر تيرجو مقرسو نصرانيتشي مقرسو تنين ديانانان شعائريجي آوان نوبيتشيغو نصرانيتشيغو إنجي قرس فاطميتشي نصرانيتشيغو دوندس نوبيتشيغو مانيواتي نصرانيتشيس نوبيتشيغو دونغو فاطميتشي هيلو أدلس تنان وقتي مدينة نوباغو كان الريتشي أدليس تنان بررغو تجارة تيمبوس إنيو نانجورو مستريمي ديجريتشي ويري نوبرجو تكسا أرضي جو جاسا إن أدل كنيغا ويري نوبيتشي ديجريتشي ويريجي نصراني كني موغوس إسلامير توكيد دسيا مدينة جو نوبا قلنا أدل كني أويريان دالجي إنكم ماجي يجروه ملك نوبان دي نصراني سلمون تنا عرشجي مكترسو تنسينات تود جورجيجي ماني واتيجي نوبيتشي تنا ملكيجو تنا دوغوونجي تنسيتوتكي مكترس يا تنسيتوتكي يا تنم برونا توتكي الترس مش تنا توتكي ولا تنبسكي إلا تنم برونان سلمون من نايكاو تر دنيا موغوس عبادة دغور بس تجري أنا دقي عبادة جودن دغور تنبالجي كجري أنا دقي إكاوسو وده بكمله كندو حلقة تالو أرجونا كوماغون أرجونا ديانا غونغي إن شاء الله.
إله إلا الله محمد رسول الله الإله أميني تبغل لينا أميني سمالا سماس يجي غمبارو دني كاني ودنسكي لرساسا كاني ميزان الأميني حكيم تدمي يكون دميا حكيم تدمي يكون تيجي